بسم الله الرحمن الرحيم. لنا باش نعمل لحمة التن. خذيت اسكالوب زوز طروف كبار، فهمت؟ يا دوب رانيا، مانيش نطيب فيه، راه يا دوب يا دوب يا دوب هكا نسخنو في المقله وكل بالزبده. حطيت الزبدة كل وفوحته تابل وكرويه وفلفل اكحل وقرفه وسكينجبير واسمه نتاع وتابل وكرويه. عملتهم باش خليتهم يجي 3 سوايع ولا 4 سوايع، هما قاعدين في الفاح نتاعهم وكل، فهمت؟ ما عملتش الثوم رانيا. هاكا مازال بدمو. اي، وعملت له شوية سماق راهو فيها لفاح الدجاج. يا دوب يا دوب. باش كي نحطو في ال four يطيب فيسع، ميقعدش ني. هاكا، فهمت؟ لان نحط شوي جبن، مش برشا، خاطر مانيش باش نحط فيه العظم. في بلاصة العظم حطيت موزاريلا. لنا عندي جبن الترتي هذاك، باش نعمل شوية منه باش يعطي البنه. عملت معاه jambon فرشتو. تحبوا سلامي، تحبوا jambon، تحبوا عظم، انتم والاختيار ايش تحبوا، فهمت؟ انا عملت jambon في بلاصة العظم. خاطر العظم بريك وسلايط وكل بالعظم ياسر علينا. باش نعمل شوية زبدة باش تجي طرية من اللوطة. هكا. لنا نعمل الطل، كنت باش ننساه. هكا. لنا طابت لحمة التن، هي طيبة إن شاء الله. ما خليتهاش شايحه برشا باش تقعد لنا طريه، ما تيبسش. ريتها كيفاه طرية وكل. هذه لحمه الطن، هذه شربه لسان عصفور، اما مش لسان عصفور، اكل ورده. ريتها اكل ورده، ولد بنتي حب عليها اليوم. وعملت سليطه خضراء. هذه صحين عنده نهاري السلطة بشويه. عملت لهم زاده بطاطا فريت، وعملت لهم بريك، وعملت الفنكوش، خبز فنكوش تري هبلهم. وصحة شريبتكم، وإن شاء الله كل إنسان اللي ما وصلش إن شاء الله قسمه في الجنة بجاه النبي، وربي يعطيكم صحة البدن وضوء البصر، وإن شاء الله كل عام وأنتم حيين بخير. صحة شريبتكم.